السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحة؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى لكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. بنات، انايا جيت لك واحد الفيديو على المحل ديالي، على المحل ديال الخياطة. صورت لكم شنو هنا مازال قبل ما غادي نخملو زعما ونديرو ليه ندير حاجة جديدة وداكشي. صورته معكم قبل ما نبدلو. انايا عندي جوج لبات هما اللي بقاو ليا، هادو هما بقاو ليا. هادي عباية مازال ما دارش، صيفط لهاش ال col ديال واحد السيدة دير الخمار، واحد الكسيوه صغيرة عندي البنيات، ني بيجامه هذيك ديال السوق ماشي ديالي. هاد الماكينة تنحط عليها الحوايج اللي خاصهم خياطة راه موجودين. هذيك الماكينة عندي ديال السوجي تماك وحده ديال الخياطة. واحد السروال يعني مربجه الحانوت. انايا في العشية بنسد وقلت الله تندير مع البنات واحد الفيديو. هنايا شي 10 تاع الليل، هني وعدي خاصة مازال finition ولا درنا لها الجيوب بحال العباية، هي manteau. انا ديك الجليبه مطروزه يلاه نخيطها، حطيت لها داكشي ديالها بديتها ومع الليل ما قدرتش نكمل. هنا جليبه تاع البنيات قفيتين، هادشي مخيطين حنا انا والجبنات خدامين معايا. هنا تويبات تنعلقهم هكا، تندير الكسيوات وبيجامات. ما مرتبش هادشي البنات حيت معايا يلاه فات العيد وداكشي ما كنتش ما خمناش باقي فين مروبل. هنا داكشي تاع البنية الصغار، وهنايا تاني هذاك تاع الكروشينيت، و هادي المونيكا لابسه ديك السوته وجالسه. يعني واحد السلة تنحط فيها داكشي ديالي، داكشي الصغير ديال البنات هكا ولا شي حاجة صغيرة. راه الليل يلاه نسد، وتنتمنى الفيديو يعجبكم. ولا بغيتو نبقى ندير معكم الروتين هكا ديال الحانوت، اش نخدم شنو تنخدم الروتوش وداكشي نديرو معكم، ويا اللي خدمتها تنحطها لكم ان شاء الله. تندير الكروشي فيها نخدمو زعما نبدا، انا ما عندي ما يتخدم ولا تندي معايا للدار. هذه الماكينة البنات القديمة كنت تعقلوا عليها، هذه اللي خدموا فيها البنات اللي معايا الروتوش. ولا هاني واحد الجليبه كانت دير لها ال finition واحد السيدة المخيده ديالها، راه ما فيها والو، فيها نستوق سفيفه عادية ما فيها لا كابل لا والو. تسالي غادي نوريها لكم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تنتمنى الفيديو يعجبكم، ولا عجبكم هذا الروتين هكا مع الخياطة داكشي نبقى نديرو معكم.